السلام عليكم. في ميزة ما حد يتكلم عنها في اليوتيوب ألا وهي الأوامر الصوتية. كيف نفعلها؟ خلوكم معي. أول شيء تسويه إنك تشبك بلوتوث، بعدها تضغط منيو، إعداد، الهاتف، الأسماء وسجل المكالمات. تنزل تحت شوي إدارة العلامات الصوتية. طبعا تقدر تضيف 50 اسم فقط. تضغط على جديد وراح يدخلك على جهات الاتصال اللي عندك. تختار جهة الاتصال اللي انت تبغاها، بعدها تضغط تسجيل وتقول الاسم اللي تبغاه. بعد نغمة التنبيه بيب انطق الاسم، اضغط موافق لحفظ هذا الاسم أو اضغط زر التسجيل لتصحيح الاسم. طبعا هذه الميزة راح تفيدك بحيث انك ما تمسك الجوال وانت تسوق. اللي عليك تضغط الزر إبراهيم. اضغط مفتاح الهاتف على عجلة القيادة للاتصال.